زوجات الصايغ، اول شيء بدي لك ينعاد عليك. ميرسي حبيبه قلبي. ميرسي عمري. ينعاد عليك، شفناك على شاشة صغيرة، حبينا كثير، رجعنا استذكرنا هيدا الماضي الرائع الرائع رائع جدا. شفنا ريبرتوارك، اشياء اللي قدمتيها، وكان في بجعبتك اشياء كمان للرحبانه بعد ما اعلنتي عنها. اول شيء ينعاد عليك Merry Christmas. وعليك يا رب، وعليك الصحة والعافية على كل اللبنانية والعالم كلياته بالصحة والعافية يا حبيبي. اطلالتك على الشاشة ما كانت هينة، ضجت فيها البلد، عرفت، خاصة الناس اللي ساكنين حواليك بالمنطقة، من ضمنهم خالتي كمان دقت لي قالت لي ست جورجيت على التلفزيون، قديش حلو هيك ترجعي تطلي ونرجع نسمع هالحنجرة حلوة. بإذن الله، بإذن الله رح ضل طلت على وعندي مشروع صغير بقول لكم اياه عليه بعدين ان شاء الله. حلو. ما تخليني ارجع لورا ما ندوخ. يلا ولا يهمك. الاغنية اللي سمعناها من آل الرحباني، امتى حنرجع هيك تبصر؟ هيدي اقرب وقت، هي اقرب وقت. يعني عملت لها بشغله جديدة وحلوه مع حدا من عائلتي، رح نعمل شغله حلوة ان الله راد، ان شاء الله تعجبكم. بالعودة للوز ستيج، كان في كثير ناس استقبلوا بالحلقة، من ضمنهم صديقك الدكتور هراتش. قد هيك حبيتي لما شفتيه؟ حبيبي حبيبي، هيدا حبيب قلبي، هيدا ايش قد ما احكي عنه واحكي عليه واحكي قديش هالانسان عظيم، بضل قليل علينا كلياتنا. انت بتعرفه اكثر مني، صح ولا لا؟ صح اكيد. دكتور هرات chapeau chapeau. ستنا، قديش المسرح اللي نحن فيه، قديش انت مشتاقتي له؟ wow، رجعني رجعني 40 سنة لورا. عرفت الشغل قديش حلو. المسرح بجنن قدم، المسرح شغلة كبيرة. برافو، شاطرين كثير كثير كثير، بهنيهم أنا كلياتهم، حبيب قلبي يوسف الغال وكلهم، كل الممثلين الموجودين. هلا معلش الاسامي شوي راح عن ذاكرتي. في كثير اغاني قدمتيها ومن ضمنهم بلغي كل مواعيدي اللي غنوها كثير من النجوم، وصلنا عم نشوفها على المسارح عم بغنوها. قد ايه بتنبسطي انه اغانيك ما ماتت؟ يعني عرفتي شو تختاري، بعدهم عايشين لليوم. الحمد لله يا رب، هي نعمة من عند الله وحظ، الحمد لله. يعني شغله بلغي كل مواعيدي خلها شغله. انا ما حتى اقول لك حنرجع نستمتع باستاذ يوسف الخال وانطوانيت عقيق هيك بهالمسرح الحلو. عقيق حبيبه قلبي، كلياتهم بجننوا، كلهم عن جد فرحوا لي قلبي. ينعاد عليك بالصحة والعافية والعمر الطويل ست جورجينا. ميرسي يا حبيب قلبي، وانتم كمان كل سنة وانتم سالمين. شكرا حبيبي قلبي حبيبي.